النهاردة إن شاء الله يا حبايبي grade 4 هنبدأ نحل exercise on lesson 4 أوكي على reaction time. أول حاجة هنا عندي choose the correct answer. أول حاجة هنا بيقول لي إيه؟ نقرأ كده مع بعض كلنا ال question. The reaction time can be estimated from the time between a suitable response and sending message to the brain by the sensory receptors. Number B, sending message to the brain by the sensory receptors and suitable response. Number C, suitable response and suitable next response. Number D, sending two messages to the brain by the sensory receptors. تعالوا كده نشوف مع بعض السؤال معناه ايه. بيقول لي ان الرياكشن تايم ممكن اللي انا احدده من التايم ما بين نمبر ايه الاستجابة المناسبة وارسال المسج للبرين عن طريق المستقبلات الحسية. نمبر بي ارسال المسج للبرين عن طريق السنسوري ريسبتورز والسيوتابل ريسبونس يعني الاستجابة الحسية. نمبر سي suitable response يعني الاستجابة المناسبة والsuitable والnext suitable response يعني الاستجابة اللي بعدها. نمبر دي إرسال المسج to the brain by the sensory receptors. تفتكروا أنهي واحدة فيهم هتبقى الأصح؟ احنا قلنا reaction time هو التايم اللي بيتاخد ما بين sending المسج للبرين والريسبونس اللي بيوصل ليها علشان تستجيب للمؤثر. يبقى احنا هنا الانسر بتاعتي هتبقى نمبر بي. اوكي تمام كده فهمنا. تعالوا لنمبر 2. the shorter the reaction time the what. يعني الرياكشن تايم الأقصر هيكون ايه بقى النتيجة بتاعته؟ نمبر A faster the ray can run away from the predator. ان البري هتمشي أسرع أو هتهرب أسرع من البريدتور اللي هو الحيوان المفترس اللي عايز ياكلها. نمبر B faster the predator can catch the ray. ان البريدتور هتمسك البري وتصطادها بأسرع وقت. ولا longer Number C longer the time taken by the prey to detect the presence of a predator. ولا هيكون في وقت هيتاخد أكتر علشان البري تحدد إن في حيوان مفترس هياكلها. Number D less chance the prey survives. هيبقى عندها وقت قليل أو فرصة قليلة إن هي تفضل على بقاء الحياة. هتبقى ايه؟ كل ما كان الريسبونس اكتر او الشورتر تايم بتاع الرياكشن كل ما كان البري عندها وقت افضل ان هي تهرب من البريدتور. يبقى الاجابه بتاعتي هتبقى نمبر A. دي الاجابه الصح بتاعتي. تمام كده. طيب تعالوا كده نشوف نمبر 3. The reaction time is always number A less than 1 second. يعني reaction time ده دايما بيبقى ايه؟ أقل من 1 second. Number B about 4 minutes. Number C about 3 minutes. Number D about 2 minutes. احنا طبعا عارفين ان reaction time دايما بيبقى شاطرين حبايبي. دي حتة أكدنا عليها واحنا بنشرح الفيديو بتاع reaction time. دي اسمها less than 1 second. بيبقى دايما reaction time less than 1 second أقل من الثانية. طيب number 4 the sensory receptors brain and nerves. السنسوري receptors والبرين والنيرفز دول بقى عبارة عن ايه؟ number A they work separately from each other. يعني بيشتغلوا منفصلين عن بعض. number B they work together with each other. يعني هما بيشتغلوا كلهم مع بعض. Number C only the brain works individuals. يعني البرين بس هو اللي بيشتغل لوحده. individuals يعني بمفرده. Number D only sensory receptors work individually. تفتكروا أنهي واحدة فيهم اللي هتبقى صح؟ أنهي واحدة فيهم اللي هتبقى
صح طبعا إن هما كلهم إيه work together، كلهم work together، يبقى number B الإجابة الصح، لأن كل nervous system قلنا إن هما بيشتغلوا كلهم إيه مع بعض. تمام كده يا ولاد؟ طيب تعالوا بعد كده نشوف number 5. Reaction time has an important effect in all of the following situations except، يعني reaction time ده بيبقى ليه دور كبير جدا وتأثير كبير قوي في كل المواقف دي except. يعني ايه except؟ يعني ما عدا. طبعا دي كلمة مهمة جدا لازم كلنا نبقى عارفينها لأنها بتفرق جدا في معنى السؤال. Number A seeing red traffic light and applying the brakes to stop the car، إن أنا أشوف اللون الأحمر بتاع إشارة المرور وإن أنا أستخدم الفرامل عشان أوقف العربية. Number B hearing fire alarm and people run away from this place، إن أنا أسمع الإنذار بتاع الحريقة وإن الناس تجري بسرعة بعيد عن المكان اللي فيه الحريقة. Number C planting some types of plant in garden، إن أنا أزرع شوية نباتات في الحديقة. Number D feeling the hotness of a solid object and moving hands away from it، إن أنا أحس بسخونية بتاع الجسم solid، جسم solid يعني جسم صلب، وإني أشيل إيدي بعيد عني. ده أنهي reaction time هيبقى ليه علاقة بالكلام ده؟ هو طبعا ليه علاقة بكل دولت ما عدا حاجة واحدة بس هي اللي هتبقى wrong. طبعا كلنا عارفينها هتبقى ايه number C، ملناش علاقة الرياكشن تايم خالص بزراعة النباتات وفي الجاردن في الحاجات دي كلها. اوكي يبقى دي number C هي الإجابة بتاعتي. طيب تعالوا نشوف number 6. when you see a car coming towards you، لما بتشوف عربية جاية ناحيتك وبعدين مديني space to get away from it، يعني عشان تبعد عنها. Number A sensory receptors in the ears send a signal to the brain first، إن الأعضاء أو المستقبلات الحسية الموجودة في الإيرز، هو هنا قال لك سي دي هتبقى بيور ears، أنت هتشوف بودانك، طبعا أول واحدة هتبقى wrong. Number B sensory receptors in the number B sensory receptors in the eyes send a signal to the brain first، إن الأعضاء الحسية والمستقبلات الحسية الموجودة في العين هتبعت إشارة للبرين الأول. Number C sensory receptors in the eyes send a signal to sensory receptors in the ears، طبعا هنا قلنا إزاي الأيز هتبعت إشارات للإيرز. أوكي. Number D sensory receptors in the ears send a signal to sensory receptors in the eyes، الإيرز هي اللي هتبعت للأيز. تفتكروا أنهي واحدة فيهم اللي هتبقى صح يا grade 4؟ طبعا أيوة أنا 7 حبايبي كلهم بيقولوا برافو. number B هي right answer. طيب تعالوا كده number 7. the brain can explain what you see faster than what you hear. This is because، يعني هنا بيقول لي in brain بيبتدي يفسر الحاجات اللي انت بتشوفها أسرع من الحاجات اللي انت بتسمعها. طيب ده بسبب ايه بقى؟ number A visual reaction time is less than the auditory reaction time، ولا ال visual reaction time is the same auditory reaction time، ولا ال visual response is faster than auditory response، ولا ال auditory response is faster than visual response؟ تفتكروا أنهي واحدة أحسن أو الأصح؟ يعني إن طبعا مادام أنا بستجيب للحاجات اللي أنا بشوفها يبقى طبعا ال visual response بيبقى faster، بيبقى أسرع من الإيه الريسبونس بتاع الإيرز. أوكي. طيب تعالوا كده بعد كده نكمل الصفحة اللي بعد كده، هنبدأ في page 62. تعالوا كده هنا بقى السؤال اللي بعده هيبقى number 8. when you hear a fire alarm and smell a smoke odor all of the following has a rule such that a person can survive and run away from this place except، يعني انت ما بتسمع صوت الجرس الحريقة وبعد كده هو تشم الدخان، كل ده
بيبقى ليه دور إن الإنسان إن هو يعني يساعده على البقاء حي، وإن هو يجري بسرعة من المكان ده. ما عدا إيه بقى؟ except يعني ما عدا، زي ما احنا اتفقنا كلمة مهمة جدا لازم إن احنا نبقى عارفينها. Number A sensory receptors in the nose and eyes. Number B nervous spinal cord and brain. Number C digestive system. Number D different body muscles. تفتكروا أنهي واحدة من دول اللي مش هتساعدني في الموضوع ده؟ بالظبط كده، برافو عليكم. مين؟ Number C. Number C اللي هي مين؟ أيوة الدايجستيف سيستم. يبقى أنا هعمل كده أندرلاين على الدايجستيف سيستم لأن هو ملهوش علاقة خالص بالنيرفس سيستم وإن يبقى فيه خطر وإن هو ينبهني للخطر ده. تمام؟ طيب تعالوا بعد كده عندي question number 2 إيه هنحل مع بعض match. طيب إحنا هنا شايفين هقرا الأول column A وبعد كده هقرا column B وبعد كده هنعمل ماتش مع بعض. أوكي يا ولاد؟ مركزين كده معايا؟ طيب column A reaction time. Number 2 response. Number 3 nervous system. Number 4 body muscles. اوكي. Number A. column B بقى هنقرا number A ونترجمه كله علشان يبقى عندي إتاحة اللي أنا أترجم، ولو لقينا حاجة بالمرة إحنا عارفينها نروح نحطها في مع number A. Number A responsible for moving a person to another place far away from danger by the help of the nervous system. يعني حاجة مسؤولة إن هي تخلي الإنسان يبعد في مكان تاني عن الخطر. أوكي، وده بمساعدة النيرفس سيستم. يا ترى مين؟ يا ترى مين؟ ها، حد عارف ولا نقرا كله بعد كده انتوا تترجموا؟ في حد هنا سامعاه هو بيقول body muscles. body muscles يبقى فعلا number A دي هتبقى مع number 4. يبقى أنا أجي عند number 4 واكتب A. أجي عند number 4 واكتب A. لأن يعني إيه body muscles؟ يعني العضلات بتاعة الجسم. العضلات بتاعة الجسم هي المسؤولة عن الحركة بمساعدة مين؟ بمساعدة النيرفس سيستم. فهي بتساعدني إن أنا أتحرك بعيد عن المكان اللي فيه خطر. ده كل ده بمساعدة مين؟ النيرفس سيستم. طيب بعد كده هو number B في column B responsible for getting energy from food and oxygen to run away from danger. حاجة مسؤولة إن هي تاخد الانرجي من الفود والأكسجين علشان تجري بسرعة بعيد عن الخطر. هاي كلنا كده نقرأ ونشوف مع بعض دي هاخدها مع مين. ها مش لاقيين لها حاجة دلوقتي، خلاص نسيبها. مادام حاجة مش لاقيين لها حاجة نسيبها مناسبة يعني، وفي الآخر نبقى نرجع نشوف ايه تاني لو اتبقى حاجة. Number C is the period from sensing danger to being away from it. ده البيريود يعني الفترة اللي الإنسان بياخدها ما بين إن هو يحس بالخطر وما بين إن هو يبعد عن الخطر. تفتكروا هتبقى رقم كام؟ برافو عليكم. نمبر سي هاخدها مع 1 اللي هي reaction time. يبقى أنا كده خدت reaction time وخدت نمبر سي وخدت نمبر اي. علشان ما نتلخبطش لازم نعلم على كل حاجة أخدناها. طيب نمبر دي contains the main control center of the body. يعني حاجة بتحتوي على التحكم الرئيسي في جسم الإنسان. أكيد طبعا أنا عارفة كلكم شطورين وعرفتوها. مين؟ النيرفس سيستم. يبقى دي كده هاخدها مع النيرفس سيستم واكتب قدامها دي. طيب تعالوا بقى نشوف نمبر 2 ريسبونس دي يا ترى هنختارها مين. مبقاش عندي غير بي واحنا ترجمناها قبل كده واتبقى ايه. تعالوا كده نشوف نمبر اي. resulted from the integration of the nervous system and different body muscles. يعني دي بتبقى علاقة عن تكامل اوكي ما بين النيرفس سيستم والديفرنت بودي ماسلز، يعني بقية العضلات بتاعة الجسم. هتبقى ايه؟ برافو عليكم، response. يبقى نمبر 2 هتاخد response. اوكي، يعني الاستجابة للخطر اللي حواليا. كده يبقى احنا خدنا كل حاجة. اتبقى نمبر دي ملهاش اي حاجة، دي حاجة زيادة معانا.
كده فهمنا الجزئية ديت. تعالوا بقى هنا هو في both right and wrong. both right and wrong. Number 1. The body can respond to more than one external stimuli at the same time. يعني ممكن الجسم بتاعي يستجيب لأكتر من مؤثر خارجي في نفس الوقت. يعني انت ممكن تحس بالبرد وفي نفس الوقت تحس بحاجة تانية، يعني مثلا تحس بلايت جاي في عينك، يعني ممكن تحس بأكتر من حاجة في نفس الوقت. دي حاجة عادية، يبقى right. number 1 هتبقى right. طيب number 2. Two people may respond differently to bright light by closing their eyes because the reaction time varies depending on their sight strength. هنا بيقول لي إن ممكن 2 من الناس يحسوا أو يستجيبوا بطريقة مختلفة لإحساسهم بضوء شديد. إن مثلا حد فيهم يقفل عينيه لما الضوء الشديد ده يجي عليه، وإن الرياكشن تايم بتاعهم بيختلف على حسب قوة النظر. دي طبعا حاجة صح، ممكن كل واحد بيستجيب بطريقة مختلفة. number 3. The brain responds to the auditory stimuli faster than the visual stimuli. هل البرين بيستجيب للحاجة اللي بيسمعها أكتر من الحاجة اللي بيشوفها؟ طبعا wrong، المفروض العكس، اللي بيشوفها بيستجيب لها أكتر أو أسرع. number 4. The response to a danger beings with sensory receptors. الاستجابة للخطر بتبدأ بالsensory receptor عن طريق المستقبلات الحسية اللي بتبقى موجودة في الsensory organs. دي طبعا right. number 5. Reaction time should be as long as possible to an animal can think how to run away from danger. إن الرياكشن تايم ده لازم يكون يعني طويل على قد الإحساس بتاع الأنيمال، وإزاي هو هيفكر إن هو يهرب من الخطر. هل الرياكشن تايم ده لازم يبقى لونج طويل؟ لا، ده كل ما كان شورتر كان أحسن، وكان يديله فرصة أحسن إن هو يهرب، يعني يهرب بسرعة قبل ما يجي الدنجر عليه. طيب number 6. Different body muscles play an important role in completing the response to danger and running away from it. العضلات بتاعة الجسم بتاعي المختلفة ليها دور كبير جدا إن هي بتكمل الاستجابة بتاعة الخطر اللي بجري منه. يعني العضلات بتاعتي دي برضو بتساهم إن أنا أحمي نفسي من الخطر. أكيد طبعا الإجابة دي هتبقى إيه؟ صح، السنتنس دي right. number 7. If the nervous system works well but the animal doesn't have enough energy to escape, it can be hunted by the predator. تعالوا كده نفهم الجملة كويس. بيقول لي هنا لو النيرفس سيستم بيشتغل كويس لكن الانيمال doesn't have enough energy، ما عندهوش طاقة كافية ان هو يجري يستخبى يهرب، ده هيعمل له ايه؟ ده هيخليه ان هو يبقى hunted by the predator، يعني الحيوان المفترس يقدر ياكله. صح؟ ما عندوش قدرة انه يجري، ضعيف، هو عارف ان في خطر بس ما عندوش بقى قدرة، ما عندوش طاقة ان هو يجري، يبقى هيتاكل. يبقى دي number 7 هتبقى right. number 8. Visual reaction time varies from one species to another. يعني الرياكشن تايم اللي بيجيلي عن طريق العين أو عن طريق البصر أو الرؤية بيختلف من نوع للتاني. طبعا ده right. أوكي، تعالوا بقى نشوف بعد كده البيج اللي بعد. هنا بقى في البيج اللي بعدها بيقول لي question number 4 correct the underlined words. number 1. When you hear the fire sirens your eyes send a signal to the brain. لما انت تسمع السرينة بتاعة الحريقة انت عينيك هي اللي بتبعت سيجنال، بتبعت إشارة للبرين. طبعا wrong، هي مش الايز، المفروض تبقى ايه؟ ears. اوكي، لان انت بتسمع by your ears. number 2. in response to a danger
blood vessels play a critical role in transmitting nerve signals to and from the brain. يعني في الاستجابة لأي خطر بيجي للليفينج اورجانيزم، بلاقي إن الأوعية الدموية، طبعا هي ملهاش أي علاقة خالص البلاد فيزلز هنا، إن هي بتلعب دور حساس جدا في نقل المعلومات لي ومن البرين. طبعا هي رونج. طب يا ترى هنكتب ايه بدل البلاد فيزلز؟ اللي بتنقل بقى في النيرفس سيستم هي مين؟ النيرفس الأعصاب. اوكي، nervous. Number 3, the response to a danger begins with the brain and ended with the suitable response. طبعا هنا بداية الاستجابة ما بتبقاش بالبرين، هي بتبدأ بمين؟ مين اللي بيبعت السيجنال؟ بالظبط كده، sensory receptors. sensory receptors. very good. نكتب كلنا كده مع بعض sensory receptors. Number 4, the longer the reaction time to a danger, the greater chance of survival. هنا بيقول لي كل ما كان reaction time كان longer، كل ما كان عندي فرصة إن أنا أبقى حي أو أحافظ على حياتي. طبعا ده wrong خالص، المفروض هنا بدل كلمة wrong تبقى إيه؟ shorter. ليه؟ إن أنا آخد ريسبوند سريع، يا إما هتاكل، صح كده؟ طيب نشوف complete. Number 1, when you see a pencil falling, the speed at which you hold it's what than when you just hear it falling. لما تشوف البنسل بيقع، قدرتك اللي انت او سرعتك اللي انت تمسكه هتبقى ايه؟ shorter ولا longer than you hear it، ولا لما تسمعه هو بيقع؟ هتبقى faster، هتبقى أسرع. لما تشوف القلم بيقع هتنزل تاخده بسرعة أكتر من أنت تسمعه وهو بيقع. الكلام ده احنا قلناه واحنا بنشرح يا ولاد، لو تفتكروا كده، أو ممكن ترجعوا للفيديو تعملوا ريفيجن عليه. Number 2, what is considered the linkage between the eye, brain and the hand when you sending information to hold a stick as it falls؟ بيقول لي ايه بيعتبر يعني ربط ما بين البرين والاي والهاند، بيربط ما بينهم لما توصل رسالة ان انا امسك العصاية وهي بتقع. ايه يا ترى اللي هيبقى اللينك بتاعي؟ بالظبط كده، النيرفز هي اللي بتربط كل دول مع بعض علشان توصل المسج ما بينهم. يبقى number 2 نكتب nervous. تعالوا كده number 3, if you hurt your hand while cutting vegetables, the nerves in the what send a signal to the what, therefore you can feel the pain. لما انت ماسك السكينة كده وبتقطع اي حاجة من الخضروات وفجأة رحت جرحت ايدك، النيرفز الموجودة فين؟ هتبعت مسج او اشارة لمين علشان بعد كده انت تحس بالألم. بين يعني ألم. طبعا النيرفز الموجودة فين؟ in your hand، هي اللي هتقول ايه؟ الحقوني، وهتبعت رسالة لمين علشان ينقذها؟ البرين. يبقى أول سبيس هكتب فيه hand، تاني سبيس هكتب فيه brain. اوكي؟ طيب number 4, when you taste a sour juice, the nerves in the what send a signal to the brain, whereas when you smell a bad odor, the nerves in what send a signal to the brain. سهلة جدا. أنا سامع كل هو بيقول أيوة، لما أنا أدوق حاجة لاذعة كده، عصير لاذع كده زي ليمون مثلا، هلاقي إن النيرفز الموجودة فين بقى؟ مين اللي بيعمل تيست؟ التانج. يبقى هكتب هنا هوت، هنا كده تانج. يبقى التانج هيبعت مسج للبرين. طيب افرض أنا بقى شميت باد odor، يعني ريحة مش حلوة، مين اللي هيبعت المسج ويقول الحقوني للبرين؟ النوز، عشان النوز هي عن طريقها اللي انا باخد ايه؟ السنس اوف سميل. تمام. number 5,
The response of the eye nerves is what than that of the ear nerves. يعني الاستجابة عن طريق الأعصاب بتاعة العين بتبقى إيه عن طريق الأعصاب بتاعة مين؟ الإير. تبقى faster إن أنا يعني أستجيب بعيني أكتر من إن أنا أستجيب بإيه؟ بالودان بتاعتي. give reason for. give reason سبق قبل كده قلنا give reason معناها كلمة why يعني ليه، أذكر السبب. number 1 stopping suddenly when you hear a car coming up behind you. يعني أنت بتقف فجأة لما تسمع عربية جاية لك أو جاية عليك. ليه بقى؟ لأن الإيرز هتبعت send a signal to the brain to avoid the being hit by a car. الإير أول ما تسمع صوت العربية جاي هتعرف إن هي في خطر، فهتبعت على طول للبرين. البرين هيقولها إيه؟ stop، هيقولها اقفي. صح كده؟ هيقول لرجلي إيه؟ اقفي. number 2 running to save a young child falling from his seat. يعني لو أنت جريت بسرعة علشان تمسك ولد صغير أو طفل صغير هيقع من على الكرسي بتاعه. ليه بيحصل كده؟ ليه انت بتجري بسرعة عليه كده اول ما بتحس بكده؟ لان انت بتشوفه بعينك بيقع، فلما بتشوفه بعينك بيقع بتبعت بسرعة مسج للبرين، فالبرين يقول لك ايه؟ روح بسرعة الحق الولد او انقذه. يبقى نكتب كده because the eyes sent a signal to the brain to save the child. طيب آخر give reason معانا. runners start to sprint at the sound of a refer whistle. طب ليه بقى أول ما بيسمعوا الصوت الصفارة اللي هم العدائيين أو الناس اللي بتجري كده في سباق الجري بيبدأوا إن هم يجروا أول ما يسمعوا صوت الصفارة؟ لأن هنا مين اللي استجاب؟ الإيرز. يبقى الإيرز هنا sent a signal to the brain، والبرين بعد كده عمل ايه؟ process the information and transmit a message to the leg muscle to run. بعت البرين للleg muscle ان هي ايه؟ تجري، عضلات الرجلين ان هي تجري. طيب بعد كده بيقول لي ايه؟ احمد has an injury in the nerves between the brain and his ears. احمد عنده مشكلة في الأعصاب اللي ما بين المخ والإيرز ودانه. Put right in the front of the situation in which Ahmad's response may be affected by his injury. يعني هنحط علامة right أمام المواقف اللي هتتأثر بالإصابة بتاعة أحمد. number 1 تعالوا كده نشوف بقى واحدة واحدة. number 1 a beep sound of a car coming quickly behind him. صوت زمارة كده جاي من وراه، هل هتتأثر؟ طبعا أبدا، أي حاجة هتبقى خاصة بالإيرز يبقى هتتأثر. number 2 smelling fires. طبعا smelling fires no، لأن هنا ملهاش أي علاقة. smelling بالنوز. number 3 touching برضو ملهاش أي علاقة. أوكي. number 4 dirt entering his eyes. طبعا هنا برضو الآي ملهاش أي علاقة. running from fire alarm at home. ringing fire alarm at home يعني لما صوت الإنذار بتاع الحريقة تسمعوا الجرس دوت هيحصل إيه؟ هل ده هيتأثر؟ أكيد طبعا. أوكي. طيب تعالوا كده نشوف page 64. في page 64 هنا زي ما احنا شايفين كده يا ولاد بيقول لي ايه؟ number 8 reaction time is important for all living organisms to avoid any danger. Okay, what do you think might happen in the following cases if the reaction time becomes a longer unsuitable time?
يعني هنا الرياكشن تايم بيفرق طبعا مع الليفينج اورجانيزم. طب ايه اللي هيحصل لو الرياكشن تايم زاد؟ ايه اللي هيحصل يعني في الحالات بقى اللي جايه دي؟ نمبر 1 a snake sensing the body heat of its prey. لما يكون عندي تعبان هيحس بالسخونيه بتاعه مين؟ البري بتاعته. هو عقبال ما ياخد التايم ده، التايم بقى طويل، عقبال ما يبدأ يحس ان في بري بقى وهيبدأ ان هو ياكلها. ايه اللي هيحصل؟ هياخد وقت طويل. ايه اللي هيحصل؟ طبعا البري بقى هتقوم جارية وهربانة منه، مش هيلحق ان هو يصطادها. يبقى احنا هنا هنقول the prey run away from the snake. هتجري بسرعة بعيد عنه، لانه هو اخد وقت طويل عقبال ما فكر ان هو يروح يصطادها. Number 2 a jerboa hearing a snake near by. يعني الجربوة سمعت صوت التعبان جاي ناحيتها. طيب عقبال بقى ما تسمع صوت التعبان وتفكر هتعمل ايه، ما هي بقى خدت وقت طويل في reaction time. ايه اللي هيحصل؟ الجربوة will be eaten by the snake، او السنيك will eat the jerboa، هياكلها، لان هي عقبال ما تفكر ان هي تجري. تمام كده. Number 3 seeing a glass cup falling. لما انت تشوف كوباية ازاز كده بتقع، ايه اللي هيحصل وانت لسه بقى بتفكر ان انت هتروح وتمسك الكوباية؟ عقبال ما تفكر تكون الكوباية يحصل لها ايه؟ the glass will be broken. هتتكسر. the glass will be broken. Number 4 a bat sensing the sound waves bouncing off or returning back from a wall in front of it. يعني هنا البات حس بالموجات الصوتية اللي بترجع له أو بتنعكس عليه من حيطة. إيه اللي هيحصل؟ عقبال ما يفكر بقى يكون خبط في الحيطة طبعا. يبقى احنا هنقول كده the bat hit the wall. the bat hit the wall. هيخبط في الحيطة. تمام؟ Number 9 arrange the following sentence which explain how the brain processes information. هنرتب الجمل اللي احنا هنقول عليها دلوقتي، هنبدأ مثلا بأول حاجة تاني حاجة وهكذا، بحيث ان هي تبين لي ازاي البرين بيبدأ ان هو يعالج او يتعرف على الانفورميشن اللي هي جايه له. اول حاجة the brain processes the information. اوكي. number اللي بعدها the nerves of the ears send a signal to the brain. ان الاعصاب بتاعه العين بتبعت مسج للبرين او بتبعت له اشاره. بعد كده هو the brain sends a signal to the muscles to move to start the race. يعني هنا البرين ابتدى ان هو يبعت مسج او يبعت اشاره للماسلز ان هي تتحرك وان هي تبدا السباق. hearing the whistle sound to start the race. ان انا اسمع الصوت بتاع الصفارة وابدأ الجري. طبعا هنا اول حاجة هتبقى number 1 الهيرنج، ان انا ابدأ اسمع الصفارة الاول. number 2 ان النيرفز في الايرز هتبعت المسج، يبقى دي هتبقى number 2. number 3 هتبقى the brain processes، اهي هيتعرف عليها، دي number 3. number 4 هتبقى the brain sent a signal to the muscle. اوكي، ده كده الارينجمنت المفروض اللي احنا نعمله. طيب تعالوا بقى معايا نشوف the last question. بيقول ايه؟ number 10 رامي stopped suddenly while walking down the street because he heard the horn of a car coming fast towards him from behind. Moreover, Maha also suddenly stopped while crossing the street because she saw the same car coming fast towards here. يعني هنا عندي واحد اسمه رامي ده وقف فجأة لأن في صوت أو يعني وقف فجأة بينما كان بيمشي في الشارع، لأن هو سمع صوت عربية جاية بسرعة من وراه. طيب نفس الكلام كده مها برضو وقفت فجأة لأن هي
وهي بتعدي الشارع شافت عربية، نفس العربية دي جاية وبتجري بسرعة ناحيتها. طيب يا ترى which one has a faster reaction time and why؟ مين فيهم اللي هيتصرف بسرعة؟ هل رامي اللي سمع العربية جاية من وراه بس ما شافهاش، ولا مين مها اللي شافت العربية وهي جاية تعدي الطريق؟ طبعا احنا قلنا قبل كده ان اللي بيشوف اوكي هو اللي بيتصرف اسرع، يبقى مها هي اللي كانت فاستر. يبقى احنا هنا هنكتب ان مها هي اللي كانت ايه؟ فاستر. ليه؟ لان احنا قلنا قبل كده ان الفيجوال ريسبونس بيبقى فاستر من الريسبونس اللي جاي عن طريق مين؟ الايرز. احنا كده يا ولاد خلاص خلصنا الدرس بتاعنا، ويا ريت تكونوا فهمتوا معانا. ما ننساش كلنا قبل ما نقفل الفيديو يلا بسرعة نجري على اللايك والشير والسبسكرايب ونكتب الكومنت اللي انتوا عايزينه، ومستنياكم في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، وانتظرونا والسلام.